أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجلين فجعلهم كعصف ماكول بسم الله الرحمن الرحيم لاله في قريش إلى في مرحله الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرعي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون الموت بسم الله الرحمن الرحيم فصل لِرَبِّكَ وانحر إن شانيك هو الأبطر